السلام عليكم الالمازات ديالي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنيين؟ كي دايرة احوالكم؟ كي دايرة اموركم؟ توحشتكم مليكة بزاف. غبرت عليكم من اليوتيوب. علاش البنات؟ لان الظروف كيعلم بها الله سبحانه وتعالى، اللي هي من بعد غادي نشرحها لكم كاملة. ها فين كنت خايده، ها فاش خايده، من بعد غنشرح لكم كل شيء. وعدت البنات باللي اللي باغا تبدا خديمه ديالها لراسها غادي نعطيك اهم القواعد اللي تبداي بها. هذا فين كنت غابره عليكم الكويدات، لان عارفين مليكة كيفاش دايرة، كتبغي هي دير واحد الحويجه ومني كتشوفها انها الحمد لله غادا في طريق زوينة، علاش اختي ما تنوضيش انت تستنفعي منها؟ وعلاش ما تعيطيش يا بسم الله؟ البنات، عرفتي شنو هي على احساس انك كتبداي من ال zéro وكتبقاي غاده طالعه درجه درجه؟ ما شاء الله الحمد لله، الانسان من ال zéro كيحاول يخطي واحد الخطوة اللي هي في طريق الحلال وربي ما كيخيبوش. المهم انا غير جيت نطلل عليكم بهذا الفيديو هذا باش تعرفوا مالي فين غابره عليكم، ومن بعد غنشرح لكم كل شيء وشحال من حاجة صورتها لكم شحال هذه وما حطيتهاش. من طبيعة الحال غبرت عليكم، نتوما كتسمعوا الاشغال اختي، من بعد غنشارك معكم كل شيء بطبيعة الحال، ما غنبخلش عليكم. زائد هنا غنبقى نشارك معكم في القناة ديالي، غنبقى نشارك معكم حتى الجديد في الحويجات اللي غيكون عندي. البارفانات خلاص راكم مليكة عارفينها كتبيع البارفانات، فيها العربية، فيها البخور، فيها البارفانات الاوروبية، فيها ال tester، فيها بزاف ديال الحوايج. دابا دخلنا حتى الحويجات ان شاء الله بحول الله. نتوما راكم عارفين كنت كنجيب البلدي من المغرب وكنبيعو، دابا دخلنا على نطاق واسع باذن الله الواحد الاحد. يا ربي يا ميسر الارزاق. بديت من داري، زدت من داري لواحد البيت صغيور، من بيت صغيور الحمد لله ربي كتب، اللهم لك الحمد، بفضل الله ورضات الوالدين وفضل الله سبحانه وتعالى وفضل المازاتي عليا، لانهم كيعاونوني. حتى اللي ما شرات كت partager، الله يكثر خيركم. فمن بعد غنشارك معكم المشروع ديالي اللي حاليا كندير la base ديالو، من بعد غنشارك معكم حوايج وحده اخرى. وكيف ما استفدت انا البنات وشي حوايج اللي جربتها غنشارك معكم منين يعني كيفاش تبداو من la base. اللي باغا تبيع شي حاجة تنوض تحرك، لان التجارة وصى عليها الرسول عليه الصلاة والسلام، فالانسان يتوكل على الله. انا غنشارك معكم اغلاطي اللي درت، العثرات اللي وقعت لي، كيفاش بديت، كيفاش زدت للقدام. خلينا من البارفانات لان البارفانات هذه راه 5 سنين وانا فيهم. انا غنعاود لكم على الحويجات البنات اللي اولا كنت كنجيب الحوايج ديال المغرب، كنت كنجيب كسيوات من هنا كنبيع فيهم، mais الحمد لله دابا دار اتولي التصوير. المهم ما نحرق لكمش المراحل، من بعد غنشارك معكم كل شيء بالتفصيل. انا غير ما بغيتش نغبر عليكم في مرة، قلت نطلل عليكم ولو غير طليله خفيفة ظريفه، لانه البنات راكم عارفين اللي يدو بوحدو الله يحسن العوان، وطرف الخبز د الحلال ما ساهلش. زائد كنت درت واحد البرومو في البارفانات اللي ما نقول لكمش اش دارت فيا يا اختي. المازات هجموا عليا هجمة وحده، غلبتوني يا الالمازات غلبتوني كي قلتها للبنات. والله العظيم البنات الله يكثر خيركم على الثقة ديالكم. كاين بنات اللي كاينين في انستغرام، في التيك توك، وكاينين عندي حتى هنايا، mais جيت كنقول هاد الهضرة هنا لان كلهم كيتفرجوا في اليوتيوب. جيت كنقول هاد الهضرة هنا لان بفضل الله سبحانه وتعالى والاجتهاد ديالي والتماره اللي كنضرب وثقتكم زدت بها للقدام. لهلا يخطيكم عليا الكبيدات ديالي، الله يخليكم تاج فوق الراس كما قلت، بفضل الله سبحانه وديال تمارتي وديالكم. بطبيعة الحال عمري ما غنساه، وهذا الشيء في السوشيال ميديا قليل اللي كتعترف به، وحنا هذا الشيء عارفينه. الاغلبية كيبداو هكا ومني كيزيدوا خير خطيوه للقدام كينساو الخير. انا الخير ما عمري كنساه، لان كما كانت ثقتكم فيا، هذيك الثقة ديالكم فيا وحبكم اللا مشروط راها بحد ذاتها خير البنات. كنضرب تماره، كنقلب ديما على الجديد، كندير برومو زوينين، ولكن كما كانت الثقة والحب ديالكم، حتى اللي ما شرات قلت لكم كت partager، حتى اللي ما شرات كتفرق الفيديوهات، حتى اللي ما شرات كتفرق نمرتي. بذكر النمرة البنات غنخلي لكم النمرة هنايا، غتشوفوها هنايا، ديال الواتساب اللي يمكن لكم تواصلوا معايا فيها من هنا للقدام. اللي كنت كنحط ديال البارفانات هي النمرة ديال الواتساب اللي غنحط لكم فيها حتى الحويجات. انا كما قلت جيت نطلع عليكم هاد الطليله خفيفة ظريفة باش نقول لكم راه مليكة كاينه، راه ما غابراش من اليوتيوب، وقريبا غنرجع معاكم بالبيع والشراء في اليوتيوب، زائد الروتينات، زائد الكوزينة اللي كتسناوها. بزاف البنات قالوا لي مليكة شاركي معنا الدار الجديده، شنو درتي فيها، فين هي الكوزينة، فين كلشي. الكبيدات ديالي راني غير كنت مضغوطه ويدي بوحدي، راكم عارفين اللي يدو بوحدو، مني التليفون مني البرومو اللي درت دقدقتني اختي، ساليتو معايا صوتوني خلاوها صوتوني. مني البنات ندير الباكوات، مني ندير الباكوات، مني نقلب على البنات اللي وقفوا لهم باكوات، ومني بزاف ديال الحوايج. الله يحسن العوان، مني ولدي، مني داري، مني خصوصياتي، مني يد وحده واليد الاخرى كتعاونها. ومليكه خاصها تقسم على جوج اختي، كما الله تقد عليكم يا الالمازات. ما شاء الله ما شاء الله عليكم. ما نعرف غدا وبعد غدا يكبر المشروع وتكبر الامور ان شاء الله بحول الله للافضل. نقدر نجيب شي حد يعاونني اللي يكون ثقه، راكم عارفين اللي دزت منه ما بقيتش كنطيق. mais ان شاء الله يكون خير. خلاتها مولاتها حوته وحده كتخنى الشواري، mais صباع يدك ماشي بحال بحال، ديما كنقولها. المهم ماشي هذا هو الموضوع ديالنا، جيت نطلع عليكم كما قلت في اليوتيوب. استسمح لان السيد خدام في داك البلاصة هذيك اللي كتصاوب. المهم من بعد غنشارك معكم les détails كامله، غنشارك معكم الحوايج اللي تقدر تنفعك في البيع والشراء اللي باغا تبدا من دارها. علاش البنات كنقول لكم هاد الهضره؟ لان بزاف د البنات جالسين ما قادرينش يتحركوا لانه ما عارفينش شنو يقدروا يغامروا. انا غنعطيكم حتى الاغلاط، حتى الضيعة اللي ضاعت في شي سلعه، حتى شي حوايج الاغلاط اللي وقعت لي، كيفاش ديري تزيدي لقدام، كيفاش كلشي غنشاركو معكم ان شاء الله في الفيديوهات. ما غنبخل حتى شي حاجه، وهذا وعد مني ليكم. وبالنسبة للبارفانات اللي بغات بالجملة مرحبا بها، رجعت كنجيب البارفانات direct من تركيا لعندي. انا ما كنقولش عندي ال original، انا عندي سلعه تركيا qualité، alta qualità عاليه، شي حاجة top ديال ال top. الحمد لله درت برومو زعزعت اوروبا كما كنقولوا. ها فضل الله وفضلكم عليا، الله يكثر خيركم. فاللي بغات بالجملة مرحبا بها، فوق الراس والعين. غندير لكم اثمنه جد مناسبة اللي باغا تخدم على راسها. بالنسبة للحويجات ديما غيبقى الجديد، وغنرجعوا لروتيناتنا مليكة اللي تعودتوا عليها. حاجة وحده اللي تزادت انها البيع والشراء وصافي، هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو تلقاكم على خير وبخير. درتها على السريع لان vraiment غبرت عليكم غبرة غبرة وحده. كنلقى البنات حاطين بوستات في الفيسبوك يسولوا ملكه الماس فين غابره، ملكه الماس ها فين غابره. اختي اللي متبعني على الانستغرام وعلى التيك توك راه عارف فين غابره. زائد راكم عارفين كانت جات المشاكل ديال الدار، الرحيل، الروينه، كنت مرضت والله. المهم ما نطولش عليكم الكبيدات ديالي، هذه هي la vidéo اللي جيت بيها باش تعرفوا ملكه. البنات اللي ما عارفينش، اللي عندهم غير اليوتيوب ومتبعيني على اليوتيوب فقط، يعرفوا ان ملكه فين غابره. ودعيوا لي بالتسهيل والله يسهل كل وحده. شوفوا اللي قلبها ابيض الحمد لله كتدعي، واللي قلبها شوية ماشي تلهيه كتلقيها كتنخصص. كنقول لك اختي شوفي، قولي يا ربي تيسر لواحد الانسان باش ربي يسر لك تانتي، وعولي وقولي يا ربي، عيطي على ربي. راه ما يمكنش تعيطي على الله وتوقفي بلاصتك، راه ما يمكنش، لان ربي كيسخر في الحاجة اللي هي الانسان عنده فيها النية ديال الخير. الله يسهل على الجميع، وخليتكم على خير وتهلاو لي في راسكم الكبيدات. شوفوا حالتي كي دايرة، راني حالتي حاله ما نقول لكمش، لان vraiment هاد الروينه اللي رانا فيها. من بعد كما قلت لكم غنشارك معكم كلشي وما غنبخل حتى شي حاجة. خليتكم على الف خير وتهلاو لي في راسكم. كانت فيديو سريعة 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 غير باش نعرفكم ها فين انا، ها فين غابره. نوح عليكم، وكنحماق على المازاتي ديال التيك توك وديال اليوتيوب وديال الفيسبوك وديال الانستغرام. نوح عليكم.